اول حاجه لازم تختار باسم بعيدا عن اي فنيات. جيب باسم موجود معاك بيريحك في حاجات كتيره منه. باشمهندس يوسف، الاخبار ازي حضرتك؟ الحمد عامل ايه؟ لله. عامل ايه؟ الحمد لله. طبعا ده مش اول مشروع نشتغل مع بعض. لا كده كده ومش اخر مشروع ان شاء الله. الله يخليك في حياتك. ده تاني موقع طبعا نشتغل فيه. يعني انا عايزك نتكلم معاك شويه، عايز تفيد الناس بمعلومه. انا دايما اكتر حاجه انا مركز عليها وبحب اخدها من كل مهندس، يعني خلاص ان حضرتك تقول عن الحاجه دي، خلاص حضرتك اتكلمت عننا قبل كده، فاحنا عايزين حاجه الناس تستفاد بيها. انا عايز العميل اللي بيسمعنا او المهندس اللي بيسمعنا، انا ازاي اختار الفن الصح؟ انا ازاي اخلي فن يجي يعمل لي شغل بكواليتي عالي؟ ازاي اختاره؟ ازاي من وسط الدنيا اللي انا فيها ديت، وبالذات في بند البورسلين، عشان بند البورسلين ده مكلف جدا جدا واتقل بند في الشغل. اول حاجه لازم تختار باسم بعيدا عن اي فنيات. جيب باسم موجود معاك بيريحك في حاجات كتيره منه. اولا تقسيط السيراميك، تقسيط البوسين في الحمامات يساعدك، يعني يقول لك الافكار كويسه. مش لازم انت تقعد تفضل شايل دماغك بالموضوع ده، لا بتلاقي ايه، تديله الحاجه وتقعد تتكلم معاه كده شويه تلاقيه يطلع لك افكار حلوه، حاجه مثلا مش واخد بالك منها، يخبي الغلاء في اماكن كويسه. فباسم بيظبط معاك الحته دي، اللي هو حتى مش محتاج ابقى انا موجود، خلاص باسم موجود انا عارف ان الدنيا تمام. والتقسيط حتى ساعات ممكن في حاجات ما ارجعش عليها فيه وراه، لان انا عارف ان هو بيهتم قوي بالتفاصيل بتاعت الحاجات دي. وغير كده بقى الحاجات الحاجات الجميله جدا اللي باسم عملها، السيه الكل في الفواصل الزاويه كلها معموله كلها جميله جدا. فتعالى حتى نتفرج جوه على الشغل نشوفه عامل ازاي. الله يخليك. اتفضل. قصد حضرتك على السوق الشط بس. دايما السوق بتاعتنا الحمد لله هي مش عايزه اي حاجه خالص، بس كان طلب حضرتك ان تستذيعها بكل بيعمل. مظبوط. هو الشطف كويس والحمد لله مفيش ارزاق. لا هو كده كده شطف كويس، بس انا بحبها بالكل علشان تبقى الزاويه كده ما يبانش ان هو ايه مبوز، يبقى معمول بكيرف كده كويس هنا ويبقى طالع معاك مظبوط. جميله ومسيها كمان بلون حلو جدا جدا. ده غير بقى ان ده ايه الشغل بقى اللي بيبين وبيميز باسم عن الناس الثانيه كلها. الخوارنق اللي معمول على حيطه سنجل، مش معمول على حيطه دبل. اللي قصدك طوبه فرداني يعني. طوبه فرداني مظبوط، معمول الحيطه فرداني، فجاي معاه الخوارنق بطريقه كويسه جدا. لو حتى عايز تصور الفيديو من ورا توريهم ماشي. انا كده في الفيديوهات وانا بكسر تمام. لا شغل ممتاز. الله يخليك. نبص على الحمام التاني بصه. الزاويه باين فيه اكتر كمان. عارف هندسه يعني من قليل جدا ان انا اشتغل في شغل العميل والمهندس هم صفات المكان واحد. تخيل دي. ومع ذلك بيبقى مقرف اكتر في الشغل. تعبنا جدا جدا على كل الشغل ده بجد. بص اللي بيتكلم عليه باشمهندس، على فكره القطعيه دي من قلب الشغل. دي من قلب الشغل مش من ظروف سليمه، ومع ذلك بص القطعيه عامله ايه. لا مظبوط ما شاء الله، جميله جدا جدا. هو الحمام ده كمان فيه زوايا اكتر بكتير من اللي فاتوا. ده اللي باين قوي شغل الكل. ومع ذلك برضو الخوارنق اللي معمول هنا برضو على حيطه فرداني. ده غير برضو مميزات باسم ان لما قلت له تعمل الخوارنق عايزين فيه ليد، ظبط الخرطوم وظبط دنيته، يعني بيشتغل كله جوكر. حبيبي هندسه كتر خيرك. احنا ازعجناك وعملنا لك ولا اي ازعاج ولا اي حاجه خالص. لا مواعيدهم ملتزمه جدا، وطبعا بعيدا عن الامانه، وحتى لو لقى غلطه ولا حاجه موجوده مثلا في السباكه او في المحاره ولا اي حاجه ما بيبخلش علينا بمعلومه، فبيساعد على طول في كله. فصراحه باسم نمبر 1 يعني اسم على مسمى. الله يخليك يا هندسه. ربنا يخليك. تمام. تجيب الحمام اللي فوق، تيجي نبص بص على الحمام اللي فوق. ايه اللي عليه؟ طبعا الارضيات كلها معموله، بس ده هيتعمل عليه الشي دي اف. هنا يا بيتر خليك هنا معايا. ده هيتعمل عليه الشي دي اف طبعا، وتحت كذلك الامر. الروف هو اللي هيفضل زي ما هو كده. هندسه بغض النظر عن المهندسين فاهمين. احنا عميل بيشطب لنفسه مثلا دلوقتي، عايزين نديله معلومه مفيده، نقول له ايه؟ عميل بيشطب لنفسه؟ نقول له ايه؟ يختار الفني ازاي؟ بغض النظر عن باسم، بس بجد يختار الفني. انا عايز اختار فني بورسلين وما اعرفش باسم، اختاره ازاي؟ اعرفه طبعا يعني تختبره شويه في شويه حاجات كده، يشوف قطعياته، يشوف تقسيطه، يبقى يفكر ازاي. ما تدوش على طول الاجابه، تشوفه كده يقعد يتكلم معاه، يجس نبضه كده، شوف تفكيره في التقسيط هيهلك معاك ولا ما يهلكش معاك. الفن اللي بيفهم قوي يعرف ما يهلكش معاك البلاط، ان هو يبقى همه على الشغل زي ما بيبقى همه برده على كأن حاجه دي كانها بتاعته هو.
فيبين معاك يقول لك لا والله لا ده انا التقسيط ده هيهلك معاك جامد قوي. في بقى ناس ما تبقاش فارقه معاها خالص، يقول لك يا باشا لا ركب زي ما انت عايز، تركبه لك واقف، ركبه لك مهلك معاك بلاط كتير، ما يبقاش قلبه على الحاجه. وغير طبعا بقى في الصنعه باينه، يعني مثلا نشوف انت الجنب ده في الحمام بالرسمه الهندسيه في التقطيع، شوف كمان هنا الايه حتى الغلاء اللي جايه مظبوطه مع مع الرسمه مش مختلفه. فلا بيبان يعني. بس فالاختيارات بقى انك تشوف الصنايعي حتى بالطريقه اللي هو بيلزق بيها مع استهلاكه للخامات، ما يقعدش برضه اللي هو ايه هات لي ماده وخلاص واركب، لا بيظبط الدنيا مظبوطه، المقاسات مظبوطه. بس فده اللي بيفرق كنا يعني. متابعينك اول باول وحضرتك مش موجود معانا لو احتاجناك في حاجه، ولا كنا بنشتغل خلاص تيجي لا تتفاجئ؟ انا كنت باجي اتفاجئ الصراحه. انا كنت حتى من الناس اللي بتريحني جدا في الموضوع ده، اللي هو بجيب له الحاجه يظبط له الدنيا وهو يعيش حياته، ويجي انا خلاص وحتى مش محتاج اراجع وراه، لان احنا شغالين مع بعض من بدري قوي وانا واثق فيك بزياده جدا، فده بيبين حبيبي. يعني ان انا مش محتاج اراجع وراك في حاجه. حبيبي هندسه كتر خيرك. والروف كمان استاذ كمان في الروف، في تفتيحات السبوتات اللي معموله في الاسلايطات اللي معموله في الارض مع البلاعات، تفتيح يعني استاذ. الله يخليك هندسه. الشطف برضو هنا. لا شوف هنا ممتاز، حتى الحته اللي قلنا عايزين نرفعها مرفوعه مظبوطه. لا الشغل كله جميل جدا يعني، بيتكلم عن نفسه زي ما هو باين هنا. الله يخليك هندسه. وطبعا اختبار الميه احنا عملناه اصلا وكان ممتاز برضو 10 على 10، الله يخليك. فمش محتاجين نعمله دلوقتي. حبيبي هندسه كتر خيرك. الله يخليك. والله ينور على تصميمك يا واشرافك، باشا، وتسلم ايدك بجد. انت وتعيش اللي بتطلع وتعمر. الحاجه الحلوه، الله انت يخليك. ايديك اللي بتطلع الحاجه الحلوه. وتعيش وتعمر، عقبال المره الجايه ان شاء الله نعمل لك إن شاء الله. فيلا كبيره وقصر كبير ان شاء إن شاء الله. الله. حبيبي هندسه الله يخليك أيوة كتر بس. خيرك، انا سعيد بيك.